أكاديمية تطوير بسم التعليم. الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت، لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض. اللهم يا حي يا قيوم إن هذه القلوب قد اجتمعت على حبك وحب حبيبك المصطفى صلى الله عليه وسلم، فأنزل علينا من الرحمات وتقبل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ولا تضرب بها وجوهنا. يا رب أنت أعلم بحالنا، يا رب إن هذا اليوم يوم من أيام رمضان فأعتق رقابنا من النيران. اللهم إنا نحتسب هذه الجلسة في سبيلك فتقبلها منا خالصة لوجهك الكريم، لا سمعة فيها ولا رياء ولا عجب، يا الله يا أرحم الراحمين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا بكن أحبابي يا من طاب ممشاكن، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا ذنوبنا. كنا في مقرأة والآن نتدارس بعض المواضيع الهامة التي يجب أن نقف عليها، وخاصة فيما يتعلق بالأخلاق. قلت لكم البارحة أن هذا الموضوع حديث له شجون، ولا نقف عليه هكذا بجلسة واحدة، بل يجب أن نفرد له كثير من الجلسات، لكن هذا جهد مقل. عسى أن تكون هذه الجلسة فيها تناصح بيننا، وأنبه نفسي قبلكن. يعني هذا النصح ليس لكل واحدة فقط، وإنما لنفسي قبلكن. فاللهم تقبل منا أعمالنا واجعلها خالصة لوجهك الكريم، ودلنا عليك يا أرحم الراحمين. وسأبدأ بأول بند لاكتساب الأخلاق الحميدة، لاكتساب معالي الأخلاق، محاسن الأخلاق، مكارم الأخلاق. كل هذه المفردات تشعرنا أن وراءها عمل يجب أن يوافق القول. وأول هذه الأعمال مصاحبة الأخيار. قل لي من تصاحب أقل لك من أنت. يعني عندما تريدي أن تعرفي خلق الرجال انظري، أو الناس، انظري من يصاحبون، مع من يجلسون، ما هو حديثهم، ما هو شغلهم الشاغل. فأول ما يربي به الإنسان الصحبة الصالحة. لذلك هنيئا لسيدنا أبي بكر الصديق، كان صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ نعومة أصفاره. ما هذه الصحبة؟ صحبة فيها جمال وبهاء، كان أول المصدقين به. حظي بصحبة الحبيب المصطفى أن أخذ الأولية. لم يأخذ سيدنا أبو بكر الأولية فقط بذلك، بل كان يأخذها في كل عمل. عندما يسأل النبي عليه الصلاة والسلام من تصدق اليوم، من عمل هذا، من زار مريضا، من مشى في جنازة، من واسى مصابا، من تصدق اليوم، يقول سيدنا أبو بكر أنا يا رسول الله، أنا يا رسول الله. حتى سيدنا عمر بن الخطاب قال أتعبت من بعدك يا أبا بكر. هكذا هل سنتعب من بعدنا يا بناتي؟ إذا رآك من حولك أنك تجاهدين نفسك سيتعلمون منك، وإذا رآك من حولك وخاصة أسرتك سيتأثرون بك شاءوا أم أبوا، إلا من رحم. يعني خلينا نقول في ناس ممكن أن يبتعدوا عن جادة الصواب، لكن هذا اختيارهم بالنهاية. لكن ألا يؤثر الإنسان بهذه الصحبة، ولا سيما صحبة المرأة إلى زوجها؟ طبعا إذا كان في خير، بذرة خيرة، سيخرج هذا الخير. لاحظوا بناتي، كل شيء في هذا الكون يمكن أن يؤثر أو يتأثر. إذا اتسعت بؤرة
بؤرة الاهتمام زادت دائرة التأثير. يعني هذا قانون رباني. كلما أنت تزودت وثابرت كلما أتتك النفحات الربانية. لا تظني أن الإنسان يكون هكذا غافلا وضيع وقته هون وهون وهون ويفتح الله عز وجل عليه. لا والله، هذا الفتوح يأتي من قبل الله عز وجل بعد مجاهدة للنفس، بعد عمل دؤوب، يقول يا رب هنا وهنا وهنا أجاهد نفسي هكذا حتى أصل، علي أرتقي درجات الفلاح، علي ألحق بالصالحين، أحب الصالحين ولست منهم. نحن لا نقول تتعلقي بفلان وعلان، لا تجعليهم هم رقم واحد في الحياة، ولكن صحبتك الصالحة ستتعلمين منهم شئت أم أبيت. هم يزيدون أو يقومون بإعطائك بعض الملاحظات أو بعض الإضافات في حياتك مما يفيدك في دنياك قبل وفي دينك أيضا. لكن ما يصلح في دنياك يكون هو صالح لدينك، يعني تكوني بأعمالك وأفعالك وأقوالك وحتى اختياراتك تكون، وقراراتك أيضا تكون ناشئة من قبل هذه الصحبة الصالحة. إذا التأثير، هذا التأثير، كيف سأترك أثرا في هذا الكون؟ صدقيني بأخلاقك. كنت وقت تابع سواعد الإخاء، وبصراحة كتير أعجبني هذا البرنامج، لا يعني أسوق له، لكن فعلا من لم تتابعه فلتتابعه. لما وضعوا المشايخ بغرفة وعملوا فيديو وأروا هذا الشخص أنه قد رحل عن هذه الدنيا، وقالوا له الآن تخيل نفسك أنك قد مت، هكذا تخيل نفسك أنك قد مت، واسمع، أريدك أن تتخيل معي ما هو حديث الناس عنك بعد رحيلك، ما هو الأثر الذي تركته في الناس. فبمر هذا الفيديو ويرى بعض المشايخ، منهم الشيخ عمر عبد الكافي، يرى نفسه أنه سبحان الله يبكي، يعني بعض المشايخ والله تبكي، ويسمع كلام الناس عنه وينظر إلى نفسه يقول والله ما فعلت شيئا، مقصرين، ما في حدا يظن نفسه أنه والله قد أحسن العمل وانتهى يا عيني شوفوني ما أحلاني، كلنا مقصرون، كلنا ذاك الرجل، لا ندري ما هو العمل الذي يقبل عند الله. عسى بدعاء منكن، عسى بكلمة، عسى بفعل، عسى بصبر، ما بتعرفي، بخدمتك لأهل بيتك، كله هذا يحسب لك إن شاء الله تعالى. فإذا ينتفع الإنسان مع من يخالطه ومن يصاحبه، فصاحب البصيرة النافذة والهمة العالية ينتفع به من غيره وينتفع بكل من خالطه وصاحبه. فهنا يكون في تكافل اجتماعي. التكافل الاجتماعي ليس فقط أن أرى هذا محتاج لي، الحاجة العظيمة ليست في المأكل والمشرب، كانوا يقولوها من زمان، عفوا منكم، الكلب في الشارع يشبع لقمته، يعني ما في حدا حيموت من الجوع طبعا إلا ما ندر، ما عاد في هذا الزمن تجدين الوحدة بتقول لك والله أوضاعنا صعبة، لكن تجدين عندها الطعام والشراب. كانوا على زمن النبي عليه أفضل الصلاة والسلام أحيانا لا توجد اللقمة التي يأكلونها، يتقاسمون هذه اللقمة. وكم أتذكر النبي عليه أفضل الصلاة والسلام عندما كان يجالس ويلاطف سيدنا علي ويأكل معه التمرات، هذه لك وهذه لي يا رسول الله، هذه لك وهذه لي. حتى مرة من المرة فقام النبي عليه الصلاة والسلام النوى ووضعها جنب علي ملاطفة أنك يعني أنت هدول أكلتم. فيعني هكذا فيها بعض يعني الوقفات التي نرى فيها عندما النبي عليه الصلاة والسلام في أحد الغزوات
سيدنا جابر الله يرضى عنه، الشاة وما في الأكل لا يكفي، لكن النبي عليه الصلاة والسلام أمرهم أن ينتظروا حتى يجيء فيبارك هذا الطعام، فكل قال لهم تعوا الجيش كله يلا معزومين تعوا كلوا. بارك الحبيب المصطفى هذا الطعام، مما يدل أن نحن نعيش ونتقلب في النعم. هذه النعم يجب أن نتخلق بأخلاق من أوتي النعم. ألا يجب أن يؤدي شكر هذه النعم؟ هذه من الأخلاق، أن يقول يا رب شكرا لك. طيب كيف نشكر الله عز وجل؟ بعدم هدر هذه النعمة. مو بس أنك تحافظي على هذه النعمة، أنك يعني تضعينها في البراد وكذا، أن تحافظي عليها من الإتلاف، أن تحافظي عليها بأن لا تكثري، أن تحافظي عليها بأن تجعلي هذا الطعام مؤدا لشكره بأن تعطي منه المحتاج، وخاصة برمضان ممكن أن تنفقي حتى ولو بطبق أنت طبختيه بالحب، تعطيه لجارتك تأكل منه تفطر عليه. كل هذه الأفعال بناتي يعني أفعال قد نفعلها بالسجية هكذا، لكن احتسبيها عند الله، اجعليه أجرا. مو أنت عم تعطي الصحن يا الله هلا بعثت لي سكبة وأنا ردي أرجع أبعث لها سكبة والله هم على قلبي. شايفين هي الكلمة؟ كلمة هم على قلبي إني أنا أسكب وطعمي من حولي، هذه لا تأخذين الأجر كاملا. الله أعلم، نحن ما نحكم على الناس، لكن أنا أقول يعني أنت يجب أن تنتبهي لهذه الأمور. أنا بدي أعطيها من جوات قلبي، وأنا عارفة هي من حق يعني الآخرين علي. توطين هذه النفس على الاعتدال حال السراء والضراء، أن تعرفي أحوال من حولك، هذه من الأخلاق. أن تراعي عقول الناس، من الناس من يناقشك ويأخذ ويعطي معك، فاتركي الجدل، لا تجادلي، وخاصة إذا عرفت أنك على حق أو الآخر على حق. إذا كنت على حق والمقابل قابل لأن يسمع الحق منك فتكلمي، لكن إذا عرفتي أنه رح يخبص فأعرضي عن الجاهلين. مراعاة أدب المحادثة والمجالسة، المجالس بالأمانات، فهذا يزرع المودة وينمي فضيلة الأخلاق. وحدة حكينا قدامها شيء، وإذ من غير ما إلا سر حاكي شغلة هيك وأخذتها على جنب وحكيت بيني وبينها شيء، وشوي لقيته انتشر بين الناس. حتى لو ما أمنتك لا تفشي لها سرا، هذا بيجعلك أكبر بعينة، بيخليكي تنسري أكثر، إلا إذا كان الأمر يعني من الأمور التي يجب أن تنبهي عليها. والله قالت لك أنا بدي والله أخرب بيت فلاني، يا سلام، وأمنتني. لا، كمان بده يكون الإنسان عاقل فهيم. لزوم الحياء، الحياء خلق سني عن النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. الحياء لا يأتي إلا بخير، هذا قول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، قال إن لكل دين خلقا وخلق الإسلام الحياء. الحياء شعبة من الإيمان، أو شعبة من شعب الإيمان. إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إن لم تستحي فاصنع ما شئت. فلذلك تجدين الآن البنات فجرت بلبسها وبحديثها وبكلامها وبأخذها وعطيها، بتوقف بهالمحل بتاخد وبتعطي، بتضحك بتتكهكه، وشوي تاني شو هاد؟ أنت في سوق، يجب أن تتعوذي من الشيطان الرجيم، أن تأخذي حاجتك وتحملي حالك وتمشي، مو السوق لحتى تتمشي. وأنا يعني بأمريكا وجدت أنه يعني كل من حولي بدهم يروحوا يتفسحوا بيروحوا على المولات. طيب ماشي يا حبيبتي، بتروحي على المول إذا كان إلك حاجة، أو فعلا هذا المول في مطعم بدك تاكلي أو بدك في حاجة من الحاجات، ماشي، ها يعني نص مصيبة. لكن رايحة تتسكعي هكذا
تضيعي وقت بس مشان تتفتلي بالمحلات وتبختخي من العطر فلان. في بعرف وحدة بتفوت خصوصي ما بدها تشتري عطور، بس في بيكونوا حاطين هكذا بعض الإسانسات أو بعض العبوات للتجريب، تلاقيها بتبخ من هي وتبخ من هي وتبخ على حالها وتبخ. شو هاد؟ بتقول لك والله فري فري، ماشي، لكن هذا ليس من الأخلاق أن تتأدبي بدخولك إلى هذا المحل إذا ما بدك تشتري وعم تبخي بعدين على نفسك طلعت ريحتك عطر. ماشي، في شغلة جميلة بيحطوها، بدك تشتري عطر بيحطوا لك إياها على هكذا يعني سيمبل مثل كرتونة صغيرة بخوا عليها، شميها ما في مشكلة، وضعتي هكذا وشميتيها وبعدين روحتيها، أي ما في إشكال. لكن إنك أنت تفوتي هكذا هذه ليست من الأخلاق. تدخلي بيت فلانة من الناس وتتفتلي ببيتها من دون إذن، حتى لو كانت هذه الأخت صديقة لك، مهما بلغت الصداقة ربما في عندها أمر ما بدها إياك تشوفيه. انتبهي لأفعالك وأقوالك، هذه من الأخلاق. المحافظة على الصلاة من الأخلاق، هي سبب عظيم لتحسين الأخلاق. كيف أكتسب أخلاقي؟ من صلاتي. كيف يصبح وجهي طلقا مع الناس؟ من صلاتي. كيف تسمو نفسي وترتفع؟ أيضا عندما أسجد لله. ما الذي منع أبو جهل من الإيمان الدخول بالإسلام؟ منعه كبره، منعه هذه النفس التي وصلت إلى حد من العجرفة، من الخيلاء. إن الله لا يحب كل مختال فخور. الصيام، الصيام باب من أبواب الأخلاق، تزكو فيه النفوس، يستقيم السلوك، تنشأ الأخلاق الرفيعة من رحمة وكرم من الله عز وجل عندما يعطيك هذا الأجر العظيم من صيامك، وخاصة عندما تصومي عن المحارم، عن أن تلوكي أعراض الناس بلسانك. قراءة القرآن بتدبر وتعقل يهديك إلى النور. في هذا القرآن كتاب كامل للأخلاق للتعامل، وهو الذي يهدي للتي هي أقوم. الله يجعلنا ممن يبشرهم يوم القيامة. فلو عدنا إلى أيضا أنفسنا لوجدنا أيضا من الأخلاق أن نحاسب أنفسنا قبل أن نحاسب. اجلسي مع نفسك، زكي نفسك بالطاعة. لا تجعلي من نفسك والله تشوفي نفسك كلما فعلتي فعلا يا عيني ويا مدري شو كذا، لا، كلما فعلتي فعلا عودي بينك وبين ربك، قولي له يا ربي قبلت، يا ربي أنا مقصرة، يا ربي أنت معي، أنت شايفني يا رب، أنا بعرف أني مقصرة. اعترفي بتقصيرك. قلت لكم سابقا بدرس المغفرة 3 أمور يجب أن نفعلها: الاعتراف، وطلب العفو، وبعد ذلك الاستغفار. الاستغفار، الاعتذار، بعد الطلب اعتذار. أنا أعتذر عن هذا الفعل، لن أعود لمثله. انظري إذا أردت أن تتخلقي بأخلاق، أديمي النظر في سيرة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، انظري إلى هديه وأخلاقه، انظري في سير الصحابة، هم مصابيح الدجى، وهم الذين ورثوا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم هديه وسمته وأخلاقه. فعندما تنظرين في سيرهم تطلعين على أحوالهم، تتأسين بهم. اقرأي سير أهل الفضل والحلم تعيدك، اقرأي قصصا عن الأدب، عن الآداب، كتب الشمائل، شمائل الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم تعرفك عن شمائل الحبيب المصطفى، كيف يبدو، كيف يمشي بين الناس، ما هي مشيته. لا تمشي هكذا مثل الهزيلة، تمشي عم تنطي على الأرض وعم تترقصي. مشيت وقار. من رآك عرفك بسيماك، عرفك بجلالك، مو الجلال نحن عم نقول يعني تبع الكبر، لا، بالوقار الموجود في مشيتك، يعني يتأسى بك، يذكر الله عندما يراك.
كوني ممن إذا رآك من حولك تذكريهم بالله عز وجل في حشمتك، في أدبك، في سلوكك. أيضا الأمثال السائدة كانوا كثيرا ما يقولون أمثالا تتحدث عن الصدق، عن الحلم. وما من شيء أو ما من شيء إذا فكرت فيه بأذهب للمروءة والجمال من الكذب الذي لا خير فيه، وهذا أبعد بالبهاء من الرجال وأيضا النساء. الكذب، ابتعدي عن الكذب. استشعار الحلم في كل الأمور. لا تتسرعي في أن تبادري يومك بغضب، وإذا بليت بهذه الصفة سارعي لأن تنتبهي ماذا تقولين. كان سيدنا أبو بكر الصديق يضع حصوات في فمه خشية، وهو أبو بكر، عارفين من هو؟ يخشى أن تخرج منه كلمة وتحسب له أو عليه، خلينا نقول. فالاقتصاد، العدل، العفو. وما قتل الأحرار كالعفو عنهم، ومن لك بالحر الذي يحفظ اليد، إذا أنت أكرمت الكريم ملكته، وإن أنت أكرمت اللئيم تمردا. فوضع الندى في موضع السيف بالعلا مضر كوضع السيف في موضع الندى. المروءة. وما المرء إلا حيث يجعل نفسه، فكن طالبا في الناس أعلى المراتب. اطلبي أعلى المراتب. لا تقنعي بما دون النجوم في دينك، واقنعي فيما آتاك الله عز وجل في الدنيا. لكن لا تقنعي إذا رأيت واحدة من الأخوات هي أفضل منك، مؤثرة، الحقي بها بركبها، شوفي ما هو السر، شو السر يلي خلاها أفضل مني، رح أتعلم منها. هذه غبطة مو حسد، غبطة. بدي روح أتعلم، بدي شوف كيف أثرت بالناس، كيف غيرت من حالهم. أكيد إلها حال عند الله عز وجل، ما في أمر يأتي هكذا اعتباطا. انتبهت بناتي؟ فسأقف الآن في الوقت المتبقي على بعض صور مكارم الأخلاق وبعض صور النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل خلقنا مثله، كان خلقه القرآن. فكيف كنت يا حبيبي يا رسول الله، يا قدوتنا، يا أسوتنا؟ أمرنا الله عز وجل باتباعه صلى الله عليه وسلم في شريعته، وأوجب علينا الاقتداء بأخلاقه وسلوكه. لقد قال الله عز وجل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، في سورة الأحزاب الآية 21. أخلاق النبي عليه الصلاة والسلام في كتاب الله لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. كل من حول النبي شهد له بالأخلاق العظيمة، أليس كذلك؟ هل عندما سنغادر سيشهد لنا أهل الأرض بأخلاقنا الحميدة؟ نرجو الله عز وجل ذلك. وإنك لعلى خلق عظيم، الآية 4 بسورة القلم. هذه آية تشهد للحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، زكاه ربه. فمن بعد تزكية الله عز وجل، الله يجعلنا ممن يزكيهم. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سألت عائشة عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالت: كان خلقه القرآن، يغضب لغضبه ويرضى لرضاه. يعني إذا انتهكت محارم الله يجب أن نغضب لها، مو نقعد هيك والله نقول نحن ما بدنا نضايق اللي حولنا. لا، شفتي غلط وتستطيعي أن تقولي هذا خطأ، قومي اغضبي لله. لا ترضي أن تنتهك محارم الله أمامك. أنا إلى الآن إذا رأيت حتى ممن حولي، ولو كانوا من أهل بيتنا، من أقاربي، بلطف وعناية طبعا،
إذا وجدت شيء ما أعجبني أنصح وأقول هذا لا، لسنا نحن هكذا، لا يا بنتي لا تعملي هيك، يا حبيبة قلبي أنت أفضل وحدة الله خلقك سبحانه وتعالى. أليس الإنسان خلق الإنسان أكرمه الله عز وجل؟ أليس كرامة لنا أن جعلنا مستخلفين في الأرض بإعمار هذه الأرض؟ لا تكوني من هؤلاء الذين طغوا وشتوا عن الطريق، بل كوني ممن قال عنهم الله عز وجل قد أفلح المؤمنون. هكذا كان خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. برواية أخرى القرآن، ثم قالت السيدة عائشة تقرأ سورة المؤمنين، قالت اقرأ قد أفلح المؤمنون. أغلقوا المايكات يا حبايب قلبي، لا أدري من التي فتحت المايك عنده. اللهم صل على الحبيب المحبوب. قد أفلح المؤمنون حتى بلغ 10، فقالت هكذا كان خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا ما وجده الصحابة أيضا في تعامله وسلوكه اليومي. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا، وكما تحلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالخلق العظيم فإنه أيضا كان يرغب الناس في ذلك، يحضهم عليه. قال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. إن من خياركم أحسنكم أخلاقا، يعني أخير الناس أفضل الناس الذين هم اصطفاهم الله عز وجل. ألا تحبين أن تكوني من المصطفين؟ ماذا قال الله عز وجل في سورة المؤمنين؟ قد أفلح المؤمنون. انظري الذين هم في صلاتهم خاشعون. الخشوع، الخشوع في الصلاة له أدوات. شي يوم إن شاء الله نتحدث فيه. إلي في إحدى السنوات عملت حلقة عن الخشوع، تحدثت فيها كيف نخشع في صلاتنا. لها درجات هكذا، لها طريقة حتى تصل إلى الخشوع. والذين هم للزكاة فاعلون، قبلها قال والذين هم عن اللغو معرضون. اللغو، كم بحديثنا لغو، كم من ضمن أحاديثنا هرج ومرج ما له علاقة، ضحك وأخذ وعطى وكلام ليس منه أي فائدة. هي لا عم تغتاب ولا عم تعمل شيء، هي فقط هكذا بتحب اللغو، حديث ما له أي جنس، على قول السوريين جنس الطعمة. الله المستعان، لا تكثري منه. والذين هم للزكاة فاعلون، الله يجعلنا ممن يزكون. زكاة جسدك، صلاة الضحى ركعتين، لا تنسي هاتين الركعتين. اي نعم، وإن استطعت أن تجعليهم 4 فبها ونعمت، ولكن داومي عليهم، لا تجعليهم 6 وبعدين تخف همتك ومروتك وتجعليهم 2 وبعدين تتلاشى وما عاد يصير أبدا في صلاة. داومي على ما تبدأين به. والذين هم للزكاة فاعلون. إذن الزكاة زكاة الجسد، زكاة المال، زكاة العين، زكاة السمع، زكاة العلم. كل هلأ هذا الدرس الذي نحن فيه هذا زكاة للعلم الذي تعلمناه. يعني أنا ما تعلمت وبدي أجي أحكي، ماشي، إذا بعرف معلومة بلغوا عني ولو آية. شوفوا الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم سهلها علينا سبحان الله. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون الذين يعتدون على حدود الله عز وجل. الله لا يجعلنا منهم. وانظري الأمانة، ماذا قال بعدها؟ والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. هذه عبادة أصلا بحد ذاتها، أن تحفظي الأمانة. العين وما رأت، والأذن أيضا، هذه أمانة.
أن تحفظي المال، أن تحفظي الأعراض، أن تحفظي اللسان، احفظي كل شيء، هذه أمانة. الله استأمنك على جسدك، هي أول أمانة استأمنك عليها. أتلقين في نفسك في النار؟ كنت دائما أقول مثل ما كانت تقول لي عمتي، يعني الصلاة إذا كان ابنك ضيع صلاته حثيه عليها وقولي له: أترضى أن أعضاءك اليوم تدعو عليك، تقول ضيعك الله كما ضيعتني؟ رضيان اليوم ينكتب اسمك بباب جهنم؟ فلان لابد له من دخول نار جهنم حتى يقضي الوقت الفلاني والوقت الفلاني؟ رضيان أنت بحالك أن يطلع الفجر بدل ما يقول لك قم يا حبيب الله، قم يا عدو الله، أنت من بداية يومك ونهارك عدوا لله عز وجل؟ رضيان بحالك اسمك العدو أنت؟ حسسيه بهي المشاعر، هذه من الأخلاق، أن يستشعر جلال الله، أن يخاف الله عز وجل. هذه أمانة، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. والذين هم على صلواتهم يحافظون، ماذا قال بعدها؟ أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. الله يجعلنا منهم. فلنقف أيضا على خلق رسول الله بحنانه وعطفه وحب الخير للناس والحرص على ما ينفعهم في دنياهم وأخراهم. كان بأبي وأمي رسول الله صلى الله عليه وسلم حريص علينا: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صلى الله عليك يا حبيبي يا رسول الله. كان يخشى أن يشق على المؤمنين، على المسلمين، لذلك يخشى عليهم العنت والضرر والمشقة. من خصائله صلى الله عليه وسلم الحكمة والموعظة الحسنة وطيب الكلام في التبليغ والإرشاد والإقناع. ادعو إلى ربك، إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. فهذه دعوة من الله عز وجل. كيف نحن ندعو الناس؟ أيضا من أخلاقه الرحمة والرفق ولين الجانب. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. كان كل أموره مع الله يتوكل عليها ويدعو الناس بلطف ولين، فلا ينفرهم، ثم يشاورهم في أمور الدنيا بأي أمر هم أعلم منه فيه. بتأبير مثلا الإبل كان يشاور، حتى من حيث الطرقات يسأل النبي عليه الصلاة والسلام: من أين نذهب؟ من يعرف بالقيافة، من يعرف بالأنواء، من يعرف في كل أمر من أمور العلوم التي كانوا يحسنونها. تحسن العرب الأنساب. ألم يقل لسيدنا حسان بن ثابت: اذهب إلى نسابة العرب؟ من هو نسابة العرب؟ سيدنا أبو بكر الصديق. قال: يا رسول الله كيف أهجوهم، يعني أهجو قريش وأنت منهم؟ قال: اذهب إلى نسابة العرب. فعلمه الأنساب، فقال: إذا أسلك كما تسل الشعرة من العجين. يعني لما بدي أهجوهم رح انتبه أهجوهم بما فيهم من غير ما مس شعرة أو مس شيء يؤذي رسول الله صلى الله عليه وسلم. لذلك عندما كان سيدنا أبو سفيان قبل الإسلام فهجاه حسان بن ثابت، ثم بعد ذلك نهى النبي عليه الصلاة والسلام أن يقال هذا الشعر حتى ما يجرحون. فهجاه بأن أمه جارية، ما هجاه من أنه نسبه من قريش. أوجع بالشيء الذي يعني دور على الثغرة، على الضعف، نقطة الضعف تبعه. لأنه لو هجاه وقال أنت من قريش لدخل كل من في قريش، منهم النبي وأعمام النبي الذين آمنوا معه، سيدنا حمزة والعباس، أليس كذلك؟ وغيره أيضا. فانظروا أيضا الشجاعة والثبات.
سيدنا الحبيب رسول الله صلى الله عليه وسلم كان شجاعا في تأدية الأمانة، لم يتخاذل رسول الله صلى الله عليه وسلم رغم ما آذاه، ما لحقه من الأذى من قريش والكفار. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، فأدى هذه الأمانة صلى الله عليك يا حبيبي يا سيدي يا رسول الله. أيضا كانت من صفاته وأخلاقه الصفح والعفو، كان خلقه صلى الله عليه وسلم مع المشركين واليهود بالصفح والعفو، هذا أدبه معهم، أدبه ربه فأحسن أدبه. قال الله عز وجل فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون، سورة الزخرف. تلقى إذن النبي عليه الصلاة والسلام من ربه هذه الآداب، وصبر رسول الله على ما أمره الله عز وجل، واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق إلى آخر الآية. إذن الصفح والعفو من أخلاق النبوة. الله يجعلنا ممن يصفح، فاصفحي الصفح الجميل. شو الصفح الجميل؟ لا يكون بعده من ولا تذكر للفعل، ولا انك طول ما لك قاعده يلا بتعيدي وتفتقي بالسيره والله صفحت عنه. طيب صفحتي عنه وما زلت تذكرينه، خلاص اصفحي وانسي، ايمي من ساحه ذهنك. يحضرني قصه اعداء النبي عليه الصلاه والسلام. ابو جهل مرة من المرات ما حدثنا به القرطبي في تفسيره، قال مقاتل: نزلت في أبي جهل آيات، يعني وذلك أنه طاف بالبيت ذات ليلة ومعه الوليد بن المغيرة، فتحدثا في شأن النبي صلى الله عليه وسلم. فقال أبو جهل: والله إني لأعلم إنه لصادق. فقال له: مه، يعني قف، يعني اسكت. وما دلك على ذلك؟ قال: يا أبا عبد شمس، كنا نسميه في صباه الصادق الأمين، فلما تم عقله وكمل رشده نسميه الكذاب الخائن. يعني هذا يتعارض مع ما هم شهدوا به، عرفتوا؟ والله إني لأعلم إنه لصادق. قال: فما يمنعك أن تصدقه وتؤمن به؟ طيب إذا السؤال الذي يطرح نفسه، طالما أنك تعلم أنه الصادق الأمين، ما منعك أن تدخل في الإسلام؟ قال: تتحدث عني بنات قريش أني قد اتبعت يتيم أبي طالب من أجل كسرى. انتبهتوا؟ الكبر الله يعيذنا منه. واللاتي والعزى إن اتبعته أبدا، يعني لا أتبعه أبدا. فنزلت وختم على سمعه وقلبه. انتبهتم؟ فالله لا يجعلنا من يختم على قلبهم وأسماعهم. وكان النبي عليه الصلاة والسلام يغضب، ويعني بقي معهم هكذا حتى يعني في المدينة ماذا فعلوا؟ حتى ألبوا وخانوا قبائل اليهود، خانوا النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، ويعني كانوا قد خرقوا الوثيقة، العهد الذي بينهم، بنود الوثيقة، نقضوا المواثيق بالتدرج هكذا. سبحان الله. ومع ذلك الله سبحانه وتعالى أمره بالصفح، ولا يستمر إلا في حال أن كان في ذلك أذية. أهلا وسهلا. عندنا معنا أطفال يحضرون. أهلا وسهلا بكم. أغلقوا المايك يا حبيبات. قال الله عز وجل: فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. حتى وصلوا إلى الخيانة العظمى ساعة النبي عليه الصلاة والسلام. هنا يجب أن يضع لهم حد، فكانت وقتها غزوة أو معركة الخندق بغدر بني قريظة بالمسلمين، هذه كانت أسبابها. ومن أيضا
لن أطيل أكثر، لكن كلمتين إن شاء الله تعالى وسنختم. أيضا النبي عليه أفضل الصلاة والسلام كان حييا، الحياء من صفته الحياء، إن لكل دين خلقا وخلق الإسلام الحياء، هكذا قال الحبيب المصطفى: الإيمان 60 شعبة والحياء شعبة من الإيمان. كان النبي عليه الصلاة والسلام متواضعا، خلقه عظيم، يعني سبحان الله، لا يجد بنفسه كبرا ولا تجبرا. مظاهر التواضع التي كانت عند الحبيب المصطفى أنه يتعامل مع الناس بلين ورفق ورحمة ومودة، ولا سيما مع الضعفاء المحتاجين الفقراء. هذه كانت صفات الحبيب المصطفى، لا فيه خيلاء ولا بذخ ولا إسراف. انتبهتوا؟ ولو أراد الدنيا لأعطاه الله عز وجل الدنيا، لكنه ما أراد الله عز وجل إلا أن يكون من عباد الله، وقد ذكرهم الله وأثنى عليهم وقال: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. هكذا نحن: ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. ما حتكسر الأرض إذا مشيت وأنت متخايل هيك، ومن سيراك؟ لو نظرت إلى الكون أنت ذرة في هذا الكون، فلا تختل بنفسك ولا ترى من نفسك أنك أعلى من غيرك، ولا تصعر. شوفي ماذا قال الله عز وجل: ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. ما بيحب الله سبحانه وتعالى المختال الفخور. وأيضا أمرنا وأمر الحبيب المصطفى أن يخفض جناحه للمؤمنين: واخفض جناحك للمؤمنين. هذا من التواضع. لو أردنا أن نفرد جلسة فقط كاملة عن تواضع الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم ما انتهينا ولا يعني آتينا هذه الجلسة من حقها. الخلق الذي سأختم فيه خلق الحلم، ولو تخلقنا بهذا الخلق لا والله ارتفعنا إلى رتبة الأنبياء والصالحين. يا رب تجعلنا منهم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. الله يجعلنا ممن نحسن للآخرين ونكظم غيظنا. الغيظ يا بناتي يأكلك قبل أن يأكل من تغتاظين منه، فلا تجعلي هذا الأمر يأخذك بعيدا عن جادة الصواب. الله يجعلنا ممن يعني سمع المقال وأخذ أحسنه وطبق بإذن الله تعالى. الله يجعلنا من هؤلاء الذين قال الله عز وجل: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. الله يجعلنا كأخلاق الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: إنك لأنت الحليم الرشيد. هكذا قال عن نبيه شعيب. الله يجعلنا كأخلاق الأنبياء. اللهم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض، يا الله يا الله اجعلنا كأخلاق الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. النبي عليه أفضل الصلاة والسلام ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط بيده. شوفوا الحبيب هذه أخلاقه، ولا امرأة ولا خادما إلا أن يجاهد في سبيل الله. كان سيدنا أنس بن مالك يقول: كنت أمشي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه برد نجراني غليظ الحاشية، فأدركه أعرابي
فجبذه بردائه جبذة شديدة حتى نظرت إلى صفحة عاتق رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أثرت بها حاشية البرد من شدة جبذته، يعني من كثر ما شده هيك. ثم قال: يا محمد مر لي من مال الله الذي عندك. فالتفت رسول الله فالتفت إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم ضحك، ثم أمر له بعطاء. انتبهتوا؟ يعني شوفوا ما هذه الأخلاق. قال سيدنا أنس بن مالك: خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما قال لي أف ولا لما صنعت ولا ألا صنعت. حتى مع نسائه صلى الله عليه وسلم، كان النبي صلى الله عليه وسلم عند بعض نسائه، هذا ما قاله أنس، فأرسلت إحدى أمهات المؤمنين بصحفة فيها طعام، فضربت التي فضربت التي النبي صلى الله عليه وسلم في بيتها يد الخادم، فسقطت الصحفة فانفلقت، يعني انكسرت وهيك انشقت نصين. فجمع النبي صلى الله عليه وسلم فلق الصحفة، الصحفة يعني الطبق، ثم جعل يجمع فيها الطعام الذي كان في الصحفة ويقول: غارت أمكم. ثم حبس الخادم حتى أتى بصحفة من عند التي هو في بيتها، فدفع الصحفة الصحيحة إلى التي كسرت صحفتها، وأمسك المكسورة في بيت التي كسرت. يعني شوفوا عدل النبي عليه الصلاة والسلام حتى في هذا المشهد الذي يدل على أخلاق ومعاملة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. يعني حتى الغضب يمتص غضبه بفعله. فالله يجعلنا ممن يتخلقون بهذه الأخلاق، هو المبعوث رحمة للعالمين. والله يجعلنا ممن يتخلق بأخلاق الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. أعاننا الله وإياكم وزادنا الله من فضله وإياكم. أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يا رب اهدنا بهداك وعافنا بمعافتك، واصفح عنا يا الله، واصفح عنا وعافنا، وأعتق رقابنا من النيران، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. نلقاكم بالحب غدا إن شاء الله تعالى. لا تنسونا من صالح دعواتكم. بحفظ الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.